اليامات الاخرين تاع رمضان وراكي حيره واش طيبي، اروحي نوريك هاد الكغاتان اللي يجي غير بنص صدر تاع الدجاج. في hachoir حكمت نص صدر تاع الدجاج، حبه بصل متوسطه، معدنوس، فلفل كحل، شوية عكري. رحيتهم كاع مع بعض حتى تحصلت على خليط متجانس. زدت لهم حبه بيض وشوية la chapelure و mélangيتهم كاع مع بعض. زدت لهم قطعه تاع الزبدة باش يقعد الدجاج تاعي طري. من جهة واحدة اخرى غليت زوج حبات بيض، كرفشتهم وخلطت لهم ثلاثة حبات فرماج. ولحقنا للمرحلة اللي نشكلو فيها الاصابع تاعنا. حكمت un sac alimentaire ولا ما عندكش سيلوفان، حطيت la boulette de viande hachée تاعي، غطيتها من الفوق، بسطتها هكذايا بهذا الشكل كيما راكم تشوفوا. حطيت la farce في الوسط و rouléيت عليها هذاك ال viande hachée. بديت نشكل الاصابع تاعي ونغطي في la farce من كاع les côtés. تحصلت على des petits boudins اللي رحت قليتهم في الزيت. ولو كان تشوفوا لي هذيك الريحة اللي كانت تطلع منهم، هما وحدهم هكا تقدري تاكليهم. ومن جهة واحدة اخرى رحت وجدت la béchamel ديالي، درت الزبدة مع شوية فرينه، شوية فلفل كحل، ملح، زدت عليها الحليب وحركت مليح. كي بدات تختر زدت عليها شوية فرماج. ولا هنايا كنت قطعت البطاطا des petits dés والقرعه تاني اختياري، زدت عليهم نص الكمية تاع la béchamel. ومن بعد رحت حكمت الصبيعات تاوعي، حطيتهم من الفوقه وكملت عليهم la béchamel اللي قعدت، دخلتهم للفرن يتحمروا و voilà النتيجه، غراتان ساهل وبنين وما ياخدش كاع الوقت. بصحتكم.